من حلم الرئاسة إلى قضبان السجن، اتأيد حكم بحبس أحمد طنطاوي ومجموعة من أعضاء حملته الانتخابية. خليني أحكي لك القصة من أولها. أحمد محمد رمضان الطنطاوي، أبوه محمد رمضان الطنطاوي الناشط السياسي، مع بكالوريوس في التجارة في تخصص المحاسبة، وحصل على درجة الماجستير في العلوم السياسية، وعمل بحث التمهيدي للدكتوراه في قسم السياسة والاقتصاد بكلية الدراسات الإفريقية العليا بالجامعة نفسها. أحمد كان ولد شاطر شويتين في السياسة، واستغل ده في إنه يشتغل في الصحافة، وكان عضو مؤسس بحزب الكرامة، وشغل عضوية مجلس النواب، وبعد كده بقى أمين للحزب بمدينة قلينة، وعضو بالهيئة العليا للحزب. كتب في جريدة الكرامة، وتولى القسم السياسي، وتولى منصب نائب رئيس تحرير جريدة الدولة اليوم، واشتغل في المجال الإعلامي عن طريق تقديم وإعداد برنامجي حصاد الأسبوع وآخر خبر، وبرنامجي من بردرة ورؤية وحوار، والعديد من الحلقات السياسية للإذاعة المصرية. ولمع نجمه في الأوساط السياسية، يعني زي ما بيقولوا كده ولد شارب سياسة، وبعدين يستقيل من حزب الكرامة من غير سبب، يدخل الانتخابات البرلمانية ويفوز فيها، وخلال فترة أدائه البرلماني انضم لتكتل 25-30. أنا لا أحب الرئيس ولا أثق في أدائه، جملة اشتهر بها أحمد طنطاوي الفترة الأخيرة. طب إيه القصة دي؟ برز اسم طنطاوي كمعارض للنظام، مش بس للرئيس المصري عبد الفتاح السيسي، ده كان ليه مواقف شهيرة زي محاولته إيقاف قرار قانون الضريبة المضافة ومعارضته ليها، وكمان اتهم الحكومة بالتسليم بقرارات صندوق النقد الدولي. انتقد طنطاوي تصريح الرئيس السيسي اللي رجع فيه فشل مفاوضات سد النهضة الإثيوبي إلى ثورة 25 يناير، قائلاً إن الثورة لم تحكم. وفي نوفمبر من نفس السنة طرح طنطاوي مبادرة سياسية حملت عنوان رؤية متكاملة للإصلاح، تمثل مدخلاً للانطلاق نحو عصر جديد للعلاقة بين السلطة والمواطن. وكان من الرافضين لرئاسة محمد مرسي والتعديلات الدستورية آنذاك، فشارك في احتجاجات 30 يونيو للإطاحة بمحمد مرسي. ده غير دايماً إنه كان معارض لأي قرار الرئيس بياخده حتى من غير تفكير، يعني تقول له افهم بس وفكر في المميزات بتاعة القرار، أو القرار ده اتخذ بناء على إيه، يقول لك لا أنا معارض. بس نرجع ونقول في حاجات إحنا كشعب مش بنشوفها من الزاوية الكاملة، وبنبقى مش عارفين هل ده فعلا قرار صح ولا غلط. وخلينا متفقين إن الدولة مش بتاخد قرارات غير بعد تفكير ومناقشات كتير، واللي دايما بيكون في صالح البلد. المعارض المصري أحمد طنطاوي من الصحافة لحلم الرئاسة. أحمد طنطاوي خسر مكانه في مجلس النواب سنة 2020، ورجع تاني للواجهة في مارس 2023 لما أعلن نيته للترشح للانتخابات الرئاسية 2024. بس الإعلان ده كان بمثابة شرارة ألهبت حماس البعض وأثارت مخاوف البعض الآخر، وبدأ يروج للحملة الانتخابية بتاعته كحال المرشحين من خلال جولة في المحافظات وأماكن تجمعات الناس زي أي مرشح عادي. وكالعادة الناس بتنقسم زي كل فترة انتخابية بين معارض للي موجود على الكرسي والمؤيد للمرشح، أو زي ما بيقولوا الدم الجديد، والعكس صحيح. وطبعا علشان الطريق مش دايما محفوف بالورد، وبالذات لو كان الطريق لكرسي الرئاسة، ما هو مش أي حد هياخد أعلى سلطة ويبقى في إيده مستقبل شعبي كامل. ظهر انتقادات وجدال كتير كالمعتاد مع أي حد بيترشح، ده حتى الرئيس السيسي ما سلمش منها. ده غير بيقال إن كان في معارضة كبيرة للي كان بيعمله توكيل، وده على حد كلام طنطاوي، علشان نلاقي وزارة الداخلية بتعلن إنها ألقت القبض على عدد من الأشخاص بمختلف المحافظات أثناء تحرير توكيلات مزورة لصالح مرشح محتمل للانتخابات الرئاسية، بعدما كشفت التحريات أن المتهمين المضبوطين وضعوا توقيعات على التوكيلات بزعم أنها صادرة عن مكاتب الشهر العقاري. وبعدين نلاقي إن المحكمة أدانت أحمد طنطاوي بتداول أوراق العملية الانتخابية دون إذن السلطات، وتصدر قرار في فبراير 2024 بحبسه سنة ومنعه من الترشح للانتخابات النيابية لمدة 5 سنين مع دفع غرامة. يعني اتحبس علشان لجأ إلى ما عرف باسم التوكيلات الشعبية، ودي توكيلات من المواطنين غير موثقة بمصلحة الشهر العقاري، وبرر ده بأنه بيتمنع من تحرير التوكيلات المطلوبة الموثقة من مصلحة الشهر العقاري، فلجأ إلى ما عرف باسم التوكيلات الشعبية. مهما كان المبرر فهو باللي عمله ده غلطان، ما ينفعش اروح اجيب حاجة غير موثقة من الشهر العقاري واجمع بها اصوات. الخلاصة يعني هو خالف اهم شرط في الانتخابات الرئاسية، فطبيعي يتهم بالتزوير، اصل القانون قانون ولازم يمشي على الكل. اما بقى نتيجة الانتخابات فكان فاز بيها الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي بنصيب الاسد من الاصوات، ومن وجهة نظري انه قرار صح، علشان مصر حاليا محتاجة ادارة عسكرية قوية تحافظ بها على جيشها خير أجناد الأرض.
إدارة قادرة على إنها ترد على أي حد بيلمح إنه طمعان في مصر أو شبر منها. ومش هننكر إنه فعلا فترة الرئيس الحالي السيسي هي أحسن نسخة عسكرية لمصر، ويبقى الوضع على ما هو عليه. أحمد الطنطاوي في السجن بيعاقب على تزويره في أوراق رسمية. لحد من شهرين تصرح المتحدثة باسم مفوضية الأمم المتحدة السامية لحقوق الإنسان مارتا هورداتاو في بيان: نشعر بقلق بالغ إزاء القرار الذي أصدرته محكمة استئناف القاهرة في 27 من مايو بتأييد حكم السجن لمدة عام مع الشغل ضد النائب السابق في البرلمان الذي كان يرغب في الترشح للرئاسة أحمد طنطاوي و22 من أنصاره. وأضافت: ندعو السلطات المصرية إلى الإفراج الفوري عن الطنطاوي وجميع المحتجزين الآخرين بدون موجب بسبب ممارستهم لحقوقهم الأساسية، وخصوصا حرية الرأي والتعبير والانتظام. مش غريبة دي الدولة اللي بتحشر مناخيرها في شؤون غيرها وتطلب منك تسيب الناس تمارس حقوقها وتقول رأيها في النظام؟ وفي إحصائية كده عملتها وكالة رويترز بتقول: كثيرا ما تعرضت القاهرة للانتقادات بسبب سجلها في مجال حقوق الإنسان، إذ تقدر منظمات حقوقية أن عشرات الآلاف من السجناء السياسيين ما زالوا خلف القضبان، والعديد منهم في ظروف قاسية. نهاية قصة أحمد طنطاوي كانت السجن، أو يمكن دي مش النهاية، مين عارف؟ بس خلينا متأكدين إن في كل نهاية بداية جديدة ومرشح جديد.